السلام عليكم. إذا مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو آخر، ودائما حول تصحيح سلسلة تمارين حول جزء التحولات النووية. إذا هذا الفيديو سوف نخصصه إلى تصحيح تمرين رقم 4. التمرين يقول: النويدة TH نظير مشع لعنصر الثوريوم تبعث خلال تفتتها الإشعاع ألفا، بمعنى نويدة الثوريوم إشعاعية النشاط ألفا. السؤال الأول: اكتب معادلة تفتت هذه النويدة وتعرف على النويدة المتولدة مستعينا بالجدول التالي. إذا عطاونا 4 ديال الاختيارات. السؤال الثاني: احسب عدد النوى المشعة M0 الموجودة في عينة من الثوريوم كتلتها M0 تساوي 1.0 10 أس ناقص 3 ميلي غرام، بمعنى هذه الكتلة هذه شحال فيها من نواة ديال الثوريوم. السؤال الثالث: اعطي تعريف عمر النصف لنويدة مشعة وأثبت تعبيره. هنا كاين جوج ديال الأسئلة: تعريف ديال عمر النصف وإثبات تعبير T1/2. السؤال رقم 4: ما المدة الزمنية اللازمة لتفتت 40% من نواة العينة؟ يعني المدة الزمنية اللازمة لتفتت 40% من هذا N0. السؤال الأخير: اعطي العلاقة بين ثابتة الزمن طو وثابتة النشاط الإشعاعي لامدا، ثم أوجد عدد النوى المتبقية بعد تمام مدة تساوي ثابتة الزمن طو، بمعنى أوجد عدد النوى المتبقية إلى حدود اللحظة طو. إذا نمر إلى تصحيح التمرين. السؤال الأول هو: اكتب معادلة تفتت نواة أو نويدة الثوريوم. إذا حسب معطيات التمرين، نويدة الثوريوم إشعاعية النشاط ألفا، وبالتالي الدقيقة المنبعثة خلال هذا الإشعاع هو نواة الهيليوم. إذا بما أن نويدة الثوريوم إشعاعية النشاط ألفا، فإن معادلة هذا التفتت تكتب كالتالي: النويدة الأصلية اللي هي ثوريوم، والنواة المتولدة هي XAZ. إذا الحدود الآن مازال ما عارفينش شنو هي هذه النواة المتولدة، زائد الدقيقة المنبعثة اللي هي نواة الهيليوم. علاش؟ لأن هذا النشاط هو من نوع ألفا. إذا باش نحددو النواة المتولدة يجب تحديد القيم ديال A و يجب تحديد القيم ديال A و Z. إذا باش نحددو القيمة ديال A والقيمة ديال Z نطبق قانوني صودي اللي هما قانون انخفاض عدد الكتلة وقانون انخفاض عدد الشحنة. إذا حسب قانون انخفاض عدد الكتلة، عدد الكتلة هو اللي كاين فوق. إذا بالنسبة للنواة الأصلية 227 تساوي السهم تساوي عدد النويات أو عدد الكتلة ديال النواة المتولدة هو A، زائد عدد الكتلة ديال نواة الهيليوم هو 4. إذا 227 ناقص 4 تساوي A. إذا A تساوي 223. حسب قانون انخفاض عدد الشحنة الآن يجب تحديد القيمة ديال الزد. إذا الزد هو اللي كاين في الأسفل. إذا 90 تساوي زد زائد 2. إذا 90 ناقص 2 تساوي زد، وبالتالي زد تساوي 180. إذا احنا حددنا دابا القيمة ديال A وحددنا القيمة ديال زد. باعتماد هاد المعطيات هادو بجوج نستنتج النواة المتولدة. إذا في هذا الجدول عندنا النواة المتولدة معروفين بزد، عطاونا الزد ديال كل نواة 86 87 88 و 89. إذا حنا الزد اللي خرجناه هو الزد يساوي 88. إذا النواة المتولدة هي ار A. صافي. إذا النويدة المتولدة هي ار A 223 حسب قانون انخفاض عدد الكتلة، وزد يساوي 88. وبالتالي معادلة التفتت كنعاودو نرجعو نكتبو في معادلة التفتت التعبير ديال ار A أو ديال إكس. إذا كنعوضو إكس ب ار A 223 88. إذا النواة الأصلية هي 200 ثوريوم 227 90. النواة المتولدة هي 223 88 مع انبعاث نواة الهيليوم اللي هي 4 2. سؤال 2: احسب عدد النواة المشعة N0 الموجودة في عينة من الثوريوم كتلتها M0، بمعنى M0 شحال فيها من نويدة الثوريوم.
إذا هذا التعبير هذا نعبر عنه ب M0 تساوي N0 في M ديال TH 227. بمعنى هذه الكتلة M0 كتلة العينة تحتوي على N0 من نواة الثوريوم، وكل نواة الثوريوم عندها كتلة. إذا عدد النواة في كتلة كل نواة. صافي. إذا هاد M0 فيها بزاف ديال النواة، وكل نواة هاد بزاف ديال النواة نرمز لها ب N. إذا عدد من النواة هو N0، وكل نواة عندها كتلة. إذا N0 في M ديال TH 227. إذا N0 شنو غتساوي؟ كتلة العينة كاملة تقسم كتلة كل نواة M ديال TH. أنا عطيت لكم هنا كتذكير، وحددت لكم حتى كيفية تحديد M ديال TH. إذا تذكير، لدينا M تساوي N0 في M ديال TH، يعني كتلة العينة كاملة تساوي عدد النواة في كتلة كل نواة. إذا N0 تساوي كتلة العينة على كتلة نواة واحدة. M0 عطاوها لنا حسب معطيات التمرين، هي 1.0 أس ناقص 3 ملغ. دابا يجب تحديد القيمة ديال النواة واحدة. هاد النواة الواحدة حنا كنحسبوها. كيفاش كنحسبوها؟ النواة، شنو هو المكونات ديال النواة؟ النواة تتكون من بروتونات ونوترونات. الرمز ديال البروتونات هو Z، والرمز ديال النوترونات هو N، وكيساوي A ناقص Z. إذا باش نحسبوا كتلة نواة واحدة، M ديال TH 227 تساوي عدد البروتونات اللي هو Z في كتلة كل بروتون زائد، إذا قلنا النواة تتكون من بروتونات ونوترونات، زائد A ناقص Z. شنو هو A ناقص Z؟ هو N، واللي كيمثل عدد النوترونات في كتلة كل نوترون. إذا عدد البروتونات في كتلة كل بروتون زائد عدد النوترونات في كتلة كل نوترون. هذه هي الطريقة اللي كنحددوا بها كتلة نواة واحدة. ودائما حسب معطيات التمرين، كتلة البروتونات تساوي كتلة النوترونات، يعني كتلة البروتون الواحد تساوي كتلة النوترون الواحد تساوي 1.66 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. إذا بما أن MP تساوي MN، فإن كتلة نواة واحدة تساوي A في MP. شنو هو A؟ A هو عدد النويات، هو 227، و MP أو لا MN، يا إما A في MP أو لا A في MN اللي هي كتلة النيوترون أو كتلة البروتون. علاش؟ لأن هنا اختزلنا Z في MP زائد نحيدو الأقواس، غتكون هي زائد A في MP، نعوض MN ب MP، ناقص زائد في ناقص هي ناقص Z في MP، نختزل Z MP مع Z MP، غتبقى هي A في MN أو لا A في MP، هي اللي كتبنا هنا. إذا عدد النواة تساوي كتلة العينة تقسم كتلة النواة الواحدة اللي هي A في MP. إذا تطبيق عددي، هنا خصنا نردو البال. يجب أن تكون الكتلة ديال العينة أو وحدة كتلة العينة هي نفس وحدة الكتلة ديال النواة. الكتلة العينة عطاوها لنا بالميليغرام، وكتلة النواة غتكون عندنا بالكيلو غرام. إذا يجب تحويل الميليغرام إلى الكيلوغرام. باش نحولو من الميليغرام إلى الكيلوغرام كنضربو في 10 أس ناقص 6، بالميليغرام إلى الكيلوغرام في 10 أس ناقص 6. إذا تطبيق عددي، N0 تساوي M0 هي 1.0 في 10 أس ناقص 3 في 10 أس ناقص 6 باش حولنا من الميليغرام إلى الكيلوغرام، تقسم القيمة ديال A هي نواة الثوريوم، عدد نوياتها هو 227، في كتلة كل بروتون أو في كتلة كل نوترون هي 1.66 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. إذا البسط عندنا بالكيلوغرام والمقام كذلك بالكيلوغرام، نختزل الكيلوغرام غتبقى النتيجة بدون وحدة. إذا عدد النواة الموجود في M0، يعني الموجود في 1.0 في 10 أس ناقص 3 ملغ، هو 2.65 10 أس 15 نواة من الثوريوم. إذا هذه الكتلة تحتوي على
2.65 10 أس 15 نواة من التوريوم. وطبعا ملي كنقولوا العدد بدون وحدة، إذا هذه النتيجة بدون وحدة. إذا كان هذا هو السؤال رقم 2. بالنسبة للسؤال رقم 3، يعطي تعريف عمر النصف لنويدة مشعة. هذا كجزء أول ديال السؤال، ثم أثبت تعبيره. إذا بالنسبة للتعريف، شنو كنقصدو بعمر النصف؟ هو المدة الزمنية اللازمة لتفتت نصف نواة العينة البدئية. إذا بصفة عامة خصنا نحفظو هاد التعاريف. إذا نسمي عمر النصف T1/2 لنويدة مشعة المدة الزمنية اللازمة لتفتت نصف نواة العينة البدئية. بمعنى إذا كان عندنا 10 واحد العينة فيها 10 ديال النواة، باش يتفتوا 5 ويبقاو 5 كنحتاجو لواحد المدة تسمى بعمر النصف اللي هي T1/2. إذا كان هذا هو التعريف ديال عمر النصف. دابا خصنا الجزء الثاني اللي هو إثبات تعريف عمر النصف. باش نحددو التعبير ديال عمر النصف كننطلقو دائما من قانون التناقص الإشعاعي. إذا حسب قانون التناقص الإشعاعي لدينا n دو t تساوي n صفر في الإكسبونونسيال ناقص لامدا t. شنو كنقصدو بهذا قانون التناقص الإشعاعي؟ عدد النواة المتبقية إلى حدود اللحظة t تساوي عدد النواة اللي كان عندنا في اللحظة t تساوي صفر اللي هو هذا في الإكسبونونسيال ناقص لامدا t. إذا هاد لامدا هي ثابتة تميز النويدة المشعة. هذه عند اللحظة t. دابا حنا فين بغينا عند اللحظة T1/2، بغينا عند عمر النصف، بغينا في عمر النصف. إذا عند اللحظة t تساوي T1/2 يكون لدينا حسب قانون التناقص الإشعاعي فين ما كانت t غنعوضوها ب T1/2. إذا غتكون n ديال T1/2 تساوي n صفر بالإكسبونونسيال ناقص لامدا T1/2. إذا هذا حسب قانون التناقص الإشعاعي. ولدينا عندنا واحد المعطى آخر اللي هو باستخدام عدد النواة. إذا عند اللحظة T1/2 شنو غيكون؟ عدد النواة البدئي تقسيم 2، يعني تفتت نصف النواة العينة البدئية. هاد العلاقة هذه باستخدام عدد النواة، وهاد العلاقة هذه باستخدام التناقص الإشعاعي، قانون التناقص الإشعاعي. إذا حسب قانون التناقص الإشعاعي لدينا n صفر في الإكسبونونسيال ناقص لامدا T1/2، وباستخدام عدد النواة يعني n صفر عند اللحظة T1/2 شنو كيكون عندنا؟ n صفر تقسيم 2. إذا باستخدام العلاقتين، هاد العلاقة الأولى والعلاقة الثانية n ديال T1/2 الأولى و n ديال T1/2 الثانية، شنو كنستنتجو؟ أن n صفر على 2 تساوي n صفر إكسبونونسيال ناقص لامدا T1/2. يعني العلاقة الأولى تساوي العلاقة الثانية. كنلاحظوا هناك عامل مشترك بين الطرف الأول والطرف الثاني ديال المتساوية، نختزل ب n صفر، وبالتالي غيبقى لنا الإكسبونونسيال ناقص لامدا T1/2 تساوي 1 على 2. حنا شنو بغينا T1/2. إذا خصنا نحيدو الإكسبونونسيال. باش نحيدو الإكسبونونسيال كندخلو الدالة العكسية ديال الإكسبونونسيال اللي هي ln. إذا بإدخال دالة ln على طرفي هذه المتساوية نحصل على ln ديال إكسبونونسيال ناقص لامدا T1/2 تساوي ln واحد على جوج. حنا كنعرفو ln ديال واحد على جوج يساوي ln ديال البسط ناقص ln ديال المقام. إذا ln ديال واحد ناقص ln ديال جوج. وإلا كتبنا في آلة حاسبة ln ديال واحد غنوجدوه يساوي صفر. صافي. إذا شنو غيبقى لنا في الطرف الأول؟ بحال غنختزلو ln مع الإكسبونونسيال. إذا غيبقى هو الأس ناقص لامدا T1/2 تساوي ln واحد هو صفر ناقص ln جوج. نختزل الناقص مع ناقص، إذا T1/2 تساوي ln جوج على لامدا. كان هذا هو التعبير ديال T1/2. دابا نمروا إلى السؤال رقم 4. ما المدة الزمنية اللازمة لتفتت 40% من نواة العينة؟ حنا كنا كنعرفوا دائما يقول لك احسب عدد النواة المتبقي. دابا قلبوا لنا السؤال احسب عدد النواة المتفتت. إذا كيفاش غنحسبوا هذا عدد النواة المتفتت؟ بصفة عامة يعبر عن عدد النواة المتفتت بالعلاقة التالية n'. حنا رمزنا لهذا عدد النواة المتفتت
رمزنا لها ب ان بريم دو تي، يعني عدد النوى المتفتت إلى حدود اللحظة تي شنو كيساوي ان صفر، اللي هو عدد النوى عند اللحظة تي تساوي صفر في واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص لامدا تي. هنا عطيت لكم من جات هاد العلاقة واحد، هنا كاين البرهنة ديالها. لدينا في أي لحظة خدينا عدد النوى البدئي ان صفر شنو كيساوي؟ كيساوي عدد النوى المتبقي اللي هو ان دو تي زائد عدد النوى المتفتت اللي هو ان بريم دو تي. أي لحظة خدينا ان صفر كيكون هو المجموع ديال النوى المتفتت والنوى المتبقي. حنا بغينا التعبير ديال ان بريم دو تي عدد النوى المتفتت، إذا شنو غيكون؟ ان بريم دو تي تساوي ان صفر، وهاد ان دو تي عدد النوى المتبقي نجيبو الطرف الأول، إذا غيكون هو ان صفر ناقص ان دو تي. ان دو تي شنو هو التعبير ديالو؟ هو الاكسبونونس ان صفر في الاكسبونونسيال ناقص لامدا تي، هذا عدد النوى المتبقي، إذا هو ان صفر اكسبونونسيال ناقص لامدا تي. نعمل ب ان صفر تساوي ان صفر عاملي واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص لامدا تي. إذا هذا هو التعبير ديال عدد النوى المتفتت إلى حدود اللحظة تي، هذا باستخدام قانون التناقص الإشعاعي وباستخدام عدد النوى. إذا شنو قالوا لنا؟ لتفتت 40% من نوى العينة البدئية، بمعنى 40% هي 40 على 100 من ان صفر. إذا ان بريم دو تي عدد النوى المتفتت يساوي 40%، يعني 40 على 100 من نوى العينة البدئية. إذا ان بريم دو تي هذه الأولى، العلاقة الأولى باستخدام قانون التناقص الإشعاعي، وان بريم دو تي العلاقة الثانية باستخدام عدد النوى العينة البدئية. إذا من خلال العلاقتين واحد وجوج نستنتج أن ان صفر عاملي واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص لامدا تي تساوي 40% من ان صفر، يعني العلاقة واحد تساوي العلاقة اثنين. نختزل بان صفر، غيبقى لنا في الطرف الأول واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص لامدا تي تساوي في الطرف الثاني 40 على 100. إذا الاكسبونونسيال ناقص لامدا تي تساوي واحد ناقص 40 على 100. هذه غنجيبوها للطرف الآخر غتصبح الإشارة ديالها موجبة، وهذه غنجيبوها للطرف الآخر غتصبح الإشارة ديالها سالبة. إذا نوحد المقام، هنا وحدنا المقام الموحد هو 100. 100 في واحد 100 ناقص 40 تساوي 60 على 100. حنا كنقلبوا على القيمة ديال التي. إذا باش نحيدو التي غندخلو دالة ال ان. إذا ندخل دالة ال ان على طرفي المتساوية فنحصل على ال ان ديال الطرف الأول هو ال ان اكسبونونسيال موان لامدا تي تساوي ال ان ديال 60 على 100. إذا في الطرف الأول غتبقى لنا ناقص لامدا تي تساوي ال ان ديال 60 على 100. إذا تي شنو غتساوي؟ ال ان 60 على 100 ناقص تقسيم ناقص لامدا، هاد لامدا ناقص لامدا غنجيبوها للطرف الآخر. إذا الجداء يتحول إلى قسمة. تطبيق عددي، ال ان ديال 60 على 100 هذا غنعملوها على حاسبة عبارة عن عدد تقسيم ناقص القيمة ديال لامدا عندنا في المعطيات اللي هي 3.85 10 أس ناقص جوغ موان زيرو. إذا القيمة ديال لامدا بالجوغ موان زيرو. بتطبيق أو باستخدام آلة حاسبة نتوصل إلى تي تساوي 13.26 جوغ، بمعنى المدة الزمنية اللازمة لتفتت 40% من هذه القيمة، 40% من هذه القيمة هذه نحتاج إلى مدة قدرها 13.26 جوغ. إذا كان هذا هو السؤال رقم 4. السؤال رقم 5 يعطي العلاقة بين ثابتة الزمن طو ولامدا، ثم حدد عدد النوى المتبقي إلى حدود اللحظة طو. إذا هنا بالنسبة للسؤال رقم 5 عطيت العلاقة بين طو ولامدا كتعطى مباشرة. إذا لدينا طو تساوي 1 على لامدا، أو العكس لامدا تساوي 1 على طو، يعني هادو المقلوب ديال بعضياتهم، لامدا تساوي 1 على طو أو طو تساوي 1 على لامدا. الجزء الثاني ديال السؤال هو أوجد
عدد النوى المتبقي إلى حدود اللحظة طو. إذا دائما كننطلقوا من قانون التناقص الإشعاعي. باش نحددوا القيمة ديال تي ان دومي كننطلقوا من التناقص الإشعاعي. باش نحددوا القيمة ديال عدد النوى المتبقي إلى حدود اللحظة طو كننطلقوا من قانون التناقص الإشعاعي. إذا لدينا ان دو تي قانون التناقص الإشعاعي يساوي ان صفر عدد النوى البدئي في الإكسبوننسيال ناقص لامدا تي تساوي ان صفر في اكسبوننسيال ناقص تي على طو. شنو هي تي على طو؟ عوضنا لامدا في التعبير ديالها اللي هو واحد على طو. إذا ان صفر اكسبوننسيال ناقص لامدا في تي اللي هي ناقص واحد على طو في هاد تي هادي. صافي. دابا عدد النوى المتبقية إلى حدود اللحظة طو، يعني عند تي تساوي طو، فين ما كانت تي غنعوضوها بطو. إذا ان ديال تي تساوي طو تساوي ان صفر اكسبوننسيال ناقص هاد تي هادي اللي كاينة في البسط غنعوضوها بطو تقسيم طو. نختزل طو مع طو شنو غيبقى لنا؟ ان دو تي تساوي طو تساوي ان صفر اكسبوننسيال أس ناقص واحد. وإلا عملنا في آلة حاسبة الإكسبوننسيال أس ناقص واحد غنوجدو هاد النتيجة هادي 0.37. صافي. إذا عدد النوى المتبقي إلى حدود اللحظة طو تساوي 0.37 من عدد النوى اللي كان عندنا في اللحظة طي تساوي صفر. ودائما أردوا البال دائما عدد النوى المتبقي إلى حدود اللحظة طو خصها تخرج لنا 0.37 من عدد النوى البدئي. إلا خرجت لنا شي قيمة من غير هاد 0.37 إذا عندي خطأ في الحساب. إذا نعوض ان صفر بالقيمة ديالها اللي هي 0.37 في 2.65. هنا 2.65 هنا خطأ في هاد القيمة. إذا 0.37 في 2.65 في 10 أس 15. هاد القيمة هادي خصها تصحح، لذلك نصحوها. إذا هي 0.37 في 2.65 في 10 أس 15. إذا حتى هاد النتيجة غتكون خطأ. صافي. إذا غير صحوا هاد القيمة هادي ومن ثم هاد النتيجة غتكون عندكم خطأ حتى هي خصها تصحح. إذا عدد النوى المتبقي إلى حدود اللحظة طو بصفة عامة هي 0.37 في ان صفر. إذا كان هذا هو التمرين رقم 4. إلى اللقاء إلى فيديو آخر.